الصوت طبعا مني عم الحاج. كيف الصوت؟ الصوت ده ايه؟ لا ده صاحبها سفاح. الجماعه عاوزين يشوفوها فقلت لهم السلام. والله ما ليها بركه الا بالله عليك. والله ما ليها بركه الا وما ننسانيش. على دماغي يا حاج طارق حاضر. هتعربن ولا حاجه وتعمل عقد ولا عايز تعمل ازاي؟ دفعت على البول ان شاء الله 10000. والله العظيم رحت بيت الحاج وحكيت لي ومش عارف من زمان. قسما بالله الناس قاعده بره على السكتين. خلي بالك ان انت التركيز عليك. والله مبارك له على السكتين في التليفون. رقمه واتبع معاه. مالي احنا خدنا العربيه دي وقدامنا واحد اثنين ثلاثه ويروحوا يتعرفوا عليه يشربوا معاه الشاي ويتابعوا معاه لحد ما تنتهي. الناس دي ما تقعدش بقى تقول لي لا عشان بس ما تحسبش. انت اديني صوره البطاقه بتاعتك. ماشي. رقم بطاقتك من المعارض. واجيب لك صورة بطاقة المعاق الاثنين يتحطوا في قلب الورقة ونختم لك عليه ونجيبهم لك. تيجي معاه ونروح مع بعض. بس انه عرفوا عليه ويعمل ورقه وكله تمام وخلاص يعني اللي باعني دي العربيه خد منه وصل ما انا صاحب اللي بتاع المعوض ولا اللي كده السبع ورقات بتوعهم موجودين صورهم لا لا بابا خلصت نطلع الوقت هناك عند الراجل وندور الأوراق وندور المواعيد. وعايز برضه ورق على المعاق نفسه. مش انت عامل السبع ورقات السبعة معمولين. هتغيرهم دول باسم الراجل ده وتدي له انت الورق التاني. الراجل ونروح للمعاق نعمل الأوراق اللازمة كل السبع ورقات وكل الأوراق باسم بالبطاقة بتاعته. توكل على الله. ماشي يعني هتدي لهم تليفون وترتب معاهم كده. نعلم بكرة تقابلني نروح مع بعض. ونربط الكلام بس انت ما عدتش طرف. طبعا مش وانا اللي باع لك طرف. صح. ما جبتش طرف خالص ولا انت عامل لك اصلا. يبقى لي بيني وبين الراجل الورق اللي المفروض العرف يا حاج عبد السلام يتعمل هيعملوا الراجل على العرف. شوف الناس بيعملوا ايه؟ يعملوه. خلاص اما اتقابل في الراجل يبقى هات ال 45. لا ما ينفعش اقول لك على حاجه تبقى عمرو يعملها عشان انت ذات نفسك تمشي بالعربيه برضه في الطوارئ.